الحمد لله الكريم المفضال جزيل العطاء والنوال، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى جميع الصحب والآل. أما بعد، حضرة رئيس الحفل الميمون وأساتذتي الكرام وإخواني الأجلة، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة المباركة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن مما يزيدني حظا وسعادة أن وفقني الله تعالى للقيام بين ساداتكم لإلقاء خطبة وجيزة حول الموضوع الوقت أنفس ما عنيت بحفظه. أيها السادات الأعزة، بات الوقت في حياة كثير من المسلمين أرخص السلع وأوهن الأثمان وميدان اللهب والضياع. يعمد كثيرون إلى أوقاتهم فيقتلونها بالحارقات والمغريات والسفاهات. جفت عقولهم فهانت أوقاتهم وسقطت أهدافهم فضاعت ساعاتهم وضعفت نفوسهم فغبنت أزمنتهم. صارت الأوقات مستنكعا للملهيات، يطول الحديث الفارغ ويشمخ الثمر المهين وتعظم السهرة التافهة، والوقت أنفس ما عنيت بحفظه وأراه أسهل ما عليك يصير. أيها الأحبة، إن هذا الزمن هو موضع الخير والشر ومستودع السعادة والشقاوة، وهو عز الإنسان أو ذله. فيه أحياء وأموات وسعداء وأشقياء، ويا خيبة من حرقه بالمعاصي والموبقات، ويا أزهار حديقة ياس. إن الوقت هو الحياة، أقسم الله تعالى به لعظمه وشرفه ومكانته. قال تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما: العصر هو الزمن. وقال الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى في مدارج السالكين: فالوقت منقض بذاته منصرم بنفسه، فمن غفل عن نفسه تصرمت أوقاته وعظم فواته واشتدت حسراته. فكيف حاله إذا علم عند تحقق الفوت مقدار ما أضاعه وطلب الرجعة فحيل بينه وبين الاسترجاع؟ فيا حسرات ما لي إلى رد مثلها سبيل ولو ردت لهان التحسر. أيها الأحبة، لقد مر على هذا العالم أقوام عرفوا أهمية الوقت وأدركوا قيمته فعظموه غاية التعظيم وأرخصوا دونه كل المحاب والملاذ. عرفوا أن الوقت هو أنفس اللذائذ وأحسن الطيبات. عرفوا أن الوقت نعمة جليلة. قال الصحابي الجليل عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه: ما ندمت على شيء ندمي على يوم غرب الشمس نقص فيه أجلي ولم يزد فيه عملي. وقال الخليفة الراشد عمر بن عبد العزيز رحمه الله تعالى: إن الليل والنهار يعملان فيك فاعمل فيهما. وقال الحسن البصري رحمه الله تعالى: أدركت أقواما كانوا على أوقاتهم أشد حرصا منكم على دراهمكم ودنانيركم. وقال الخليل بن أحمد الفراهيدي رحمه الله تعالى: أثقل ساعة علي ساعة آكل فيها. وعن الحسن قال: ليس يوم يأتي من أيام الدنيا إلا يتكلم يقول: يا أيها الناس إني يوم جديد، إن
وإني على ما يعمل في شهيد وإني لو قد غربت الشمس لم أرجع إليكم إلى يوم القيامة فينبغي لنا أن نعرف شغف زماننا وقدر وقتنا فلا نضيع منه لحظة في غير قربة ونقدم الأفضل فالأفضل من القول والعمل. وأختتم كلامي بقول الشاعر: مضى أمسك الماضي شهيدا معدلا، مضى أمسك الماضي شهيدا معدلا، وأعقبه يوم عليك جديد، فيومك إن أغنيته عاد نفعه، فيومك إن أغنيته عاد نفعه، عليك وماضي الأمس ليس يعود، وما علينا إلا البلاغ المبين.